ليكو ريشي جاب لي هدية. أنا آسف لاكشمي، أنا طلبت من ريشي إنه يقدم لك الهدية قدام الكل، لهيك آسف. قرب لهون ابني. أساور الحب ما بيلبسوها غير الاثنين اللي بيحبوا بعضهم كتير ورح يعيشوا كل العمر مع بعض. هذا هو الحب. يا ابني شو ناطر لهلا؟ اعطيها الهدية اللي جايب لي اياها. حاضر. دقيقة دقيقة بس، لازم يكون في شوية تشويق. لاكشمي غمضي عيونك. لاكشمي اعطيني ايدك. هات. تنتنا، فتحي عيونك. مرحبا سيد فيريندرا. نيلام، المعازيم وصلوا، يلا. أهلين. نحن لازم نشوف إذا في شيء ناقص. يلا. شوفي، ما عجبتك الهدية يعني؟ لا، بقصد إنه عجبتني، حلوة كتير. عن جد حلوة؟ مو على أساس إسوارة الحب؟ إيه أكيد، يعني في إسوارة حب كمان. بجوز خجلان يعطيني إياها قدام الكل، لهيك أنا متوقعة إنه هو يهديني إياها بعدين. يا سلام، شو صايرين مثل عصافير الحب يا أختي. تعي يلا، وصلوا المعازيم. يلا. بعدي هيك، بعدي. شبك؟ لاكشمي، شغلك حلو كتير، لهيك بيقولوا مميزة. عملتي المستحيل. شو هاد؟ عملت المستحيل، شي ما بتفهمي فيه. خلص لا توجع لي راسي أيوش. شو هاد؟ أختي قولي له يسكت. ماشي أيوش. شو بدك فيها؟ قولي لي هلا لشوف، من وين جبتي كل هالأفكار الحلوة؟ عمو جورو تشاران. جورو تشاران؟ عمو كل الزينة خربت، قضيت النهار عم زين، ما بقدر أرجع عيد الزينة لأنه ما معي وقت، لهيك بدي منك تساعدني. شو أعمل عمو جورو تشاران؟ قولي لي بنتي شو لازمك؟ مو أنت كنت بتعرف واحد من مومباي، الشخص اللي كنت تطلب منه الزينة للدار بالأعراس، تذكرته مو هيك عمو؟ قل لي. ايه شو؟ تذكرته بنتي، خلص ولا يهمك، انت رتبي امورك عندك واتركي الباقي علي، انا اللي بتصرف. بس هيك عمو اجى واخذت منه الشغله نص ساعه، جاب كل اغراض وما انجبر يدق مسمار واحد بالحيط. حلو. وكمان جاب معه شخص شغلته انه يزين، وكلياتنا زينا بوقت قصير. حلو عمو جورو تشاران. انت مو بس مميزه، انت شي تاني.